سلام كمي تعلو كبرات تختاتل تزور ميديا إلتاو زيناتات إيران عالم نحيزولكم ما تقلقو أبسنا إلو معاربي حموشة حساس زينا بزعبا عبي ناي 120 مليون دولار بسرات وفري أب إيران أبلع لحبرات أفريقان إيقادن تنحى مرقاتي حق مهانو مقلاتو ኢትዮጵያ በቁልጡፍን ሃንደ በታውን ስኩምታት ግብጽ ተሻቂላ ተማሐላልፎ ዘላ መልእክታት አሞንጎ በፋኖስ ተሰጎገ አባልን መንግስት ፌደራልን ኢትዮጵያ ዝተከተመ ብስም ናይ ሰላም ስምምዕ ድራማ መንባሩን አምባሳደር ሶፊያ ተስፋ ማርያም ተሳተፈቶ አገዳስ አኺባን ዘካየደቶ አገዳስ ዝርብን ሒዘልኩም መጽለኹ ከሰሙ ወዳታ ሰብስክራይብ ላይክ እንዳገበርኩም ክትከታተሉ በክብሪ ቀደም በፍላይ ጀምርከተብሉ ላይክ ምግባር አይትረስዑ ሰናይ መክተታል زحقوس بسرات إيرا كبنك لمعت أفريقيا ناي 120 مليون دولار حاجز كتركب مخانة تحبيرو بنك لمعت أفريقيا عبز حلف عامتات إيرا أنصار كل تطبقات قديمة زنقات قطباو عويت كتمزقب بمصلحات تتابعو توسخي ناي لعلي 110 مليون دولار حاجز كمد بلا مخانة حبيرو بنك لمعت أفريقيا عمل هاجر مسارة لمعت نمحيال قطباو عدلات نمسفحن رجوع كونتات مفتقرن زخيل جزياوي استراتيجيكاو وطن ICSP 2025 to 2027 كم زحن تتغليزو إيرا مس بدوهاتات تحت أفراينت كليماو تقضتات وسنونات مسارة لمعتن نقص بحتاو تلاتن الناقدمت مقولو القطباو عبيت تمزقب كم زلا زغلطه بنك لمعت أفريقيا أب سلسة قند ميداتات مالت ساعات ماين صريتن كمون قطباون فاينانسام محدران زحبو حاجز كم زسفحو حبيرو أمداي ساعات اتبانك مز إيرا بمتحبر ذات أمامنن برت عواغان أقلقلوت حيل إلكتريك المصفح أبتتك ساعات أتوكيرو خمزعي أمربب حبريت أزوتو حبريتا يرد أقربوت ساعات اندحرتو محيشو حدا نجر نمفراي زقبر وطايتات كم زقنسو إندستري حرشا كم زحيلن كمون نسدرابيتات نقاشو تكالاتن حدث عدلات كفترلهم تثبيت كم زقبر كأه اتبانك يقلد بانك لمعت أفريقيا قلولات ساعات إيران مقلال أب كلتشعن 23 ناي 5 مليون دولار مولا كجبر مس منكس إيران سممع كتيمونيرو اتجنزب أب كبابي كتما دك بحارة نزتكل ناي 3 ميجاوات تحيو من جوود ساعات نممعبال كوع المحانون تحبيرو كم سممع منكس إيران بانك لمعت أفريقيا كأه اتستحنت ناي تحيو ساعات مفريتكل أمود أتا ناب سرح زقاتولو جزي بتيحو يركب اتبانك إيرا بتي زي يقول زي سرق كبرن بكالنك أرد ساعات كتساقا مصنحا يقلد علامة نايت بروجكت تحدث من جتات ساعات بممعبال نتيك عب زلون كاف استفلاني من جتات زركب كارب إلكتريسيتي نمبركاتيو بزغاء بانك لمعت أفريقيا إيرا أمداي نحل مبراتي أقربوت عابي لوطي كم زعلا زغائل حاجز نمقبار دلو كم زلو يحبيرو بتوسخي إز بانك أبتحتي ماينت ريتني لزو أمد أمداي ሕብረተሰባትን ሓረስቶትን ቀረብ ጥሪ ማይ ዝረኽብሉ ወፍሪ ክዓቢ ምዃኑ ይገልጽ ስርዓተ አቅርቦት ማይ ምሕያል ጥዕና ህዝቢ ንምምሕያሽ አፍራይነት ሕርሻ ንምዕባይን ብሰንኪ ክሊማ ንስተጎደአ ናብ ንቡር ንምምላስን ክሕግዝ እዩ ኣብ መዳይ ቁጠባውን ፋይናንሳውን ምሕደራውን ምሕደራ ፋይናንስ መንግስቲ ንምምዕባልን ስርዓታት እቶት ውሽጢ ሃገር ንምሕያልን ጉልጽነት ምዕባይን ክስርሓሉ ምዃኑ ይግለጽ በዚውን ዓበይቲ ትካላት ወፍሪ ኣድህበአን ናብ ኤርትራ ክገብራን ወፍሪ ኣብ ኤርትራ ክተባብዓን ትጽቢት ከም ዝግበር ኣብርሆ ነዚ ሰለስተ ዓበይቲ ዕማማት ንምትግባር ከዓ 119.7 ሚልዮን ዶላር ሓገዝ ክምደበሉ ምዃኑ ሓቢሩሎ ሓላፊ ባንክ ልምዓት ኣፍሪቃ ኣብ ኤርትራ ሚኒስተር ኬነት ኦኒያጎ እዚ ስትራቴጂ ነቲ ባንክ ምስ ኤርትራ ዝገብሮ ዘሎ ቀጻሊ ሽርክነት ዘደላድል እዩ ኣገደስቲ መሰረተ ልምዓታት ንምዕባይን ንህዝብን ማሕበረሰባትን ዕድላት ንምፍጣርን ነቲ ናይ ጽባሕ ብልጽግና ኣብ ሎሚ ምዕያይ ከም ዘድሊ ገሊጹ ባንክ ልምዓት ኣፍሪቃ ካብ ቀረባ ዓመታት ጀሚሩ ኣብ ኤርትራ ዝነበሮ ኣጠማምታ ክቕየርን بقربت نيرترا دحر مفلاطو خا مس منكسي ايرترا بقربت كسرحن نزياده معباله كدفن صنحو يفلط ايرترا بويزورو صوفيا تسفا مريم توكيلا ابتت مالي 4 تحسس 2025 اب حبرات هاجرات ابستقايده فلاماي اهجرا معلتي انصار حده وغناون اسكداد السكوبتات حبرات هاجرات تساتيفا قلنا تأخيبا خا أمباسادر صوفيا تسفا مريم مس دايركتور بيت صحفت قدات أفر حبرات هاجرات آرتي هولامايني أب قداي أب هواس تمركزة تكنولوجيات نقدمنتات لمعات إيرترا بخمي كدقفو خمسو خؤلو تزراريبا اتزررب نحفشاوي أفراين نتحرشا بعد دقائق ما مثل ساتلايت سرعاتات كرمامة انقاطاتات حركاتات
محدارة هابتي جماكن بحرن كمون سفيح تبقسوتات متصوار كلمة حاويسو بتوسخون أقداسنات أهجراوي حق هوان محداران أب مدقاف هجراو بوليسيتات هوان معباي كلو تنتن كمون أب تنحى زلقنات نتفتات أفر ممرمارن زتين ኢትዮጵያ በቁልጡፍን ሃንደበታው መንቀሳቀስ ግብጽ ዕብድ ብድኣትዋ ኩለን መንግስታውያንን ብመንግስቲ ዝምወላን ቴሌቪዥናት ኢትዮጵያ ትማል ሐሙስ አንጻር ግብጽ ዝቀነዐ ዘለፋን ጸርፍን ብቋንቋ አምሓርኛ ክትኩሳው ዒለን ጠንቅናይቲ ብሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ናይቲ ሃገር ጀሚሩ ኩለን ማዕከና ዜና ከንበድ ብድኦስ ዋዕላ ጉዳይ ከዓ ሓድሽን ሃንደበታውን ህላው ግብጽ ኣብ ወደብ ጅቡትን መግለጺ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ናይ ግብጽ ዝኾነ ዶክተር በድር ዓብደልዓጢኒው መንግስታውያን ቴሌቪዥናት ኢትዮጵያ ኣብ ናይ ትማል መደባተን ንግብጽ በስዕ مقدين خص أوعلان جبتي تاريخي تصلعتنا جبت مالت ناب زمن مجزاتي كتمل سنة تدل هجرة نحنا جن بمانم كم زي تجزعنا رسعت طلع جبتي نسلامنا نمزرق كيدك أسات يتحدر بسنكا ودبن بحرن سئنا نسا سفيرة بتقلبون بانداتات سلامنا كزرق فتنا حجها بعلا دفئة أبقروا بتنات عسكر الله علامة أخا نجوريو نإثيوبيا سلام مخلأن نقرن أفريقيا عرفت مخلأنيو كتب لها اتات انكي كويناتن سقاتن قرن أفريقيا وينا زلا إثيوبيا كتكسس وحلا حديرا جبتي أب جبوتي ناي لوجيستيك ودب كتحنس 5 سمامع زقلت زينا كاب كرمي كل تسومن جميري تزركيح نيرو أب ساعتها إثيوبيا زخون يكون ملاش كتبالو أي مرتاتن كرمي سالسي منستر قدات وزا قبطي دكتور بدر عبدالعاطي نزاتا 13 عامتات حتى بأبايز ملكت نايمود أتوسان قبطي دحر محافوقن إثيوبيا نلعلي كل تسومون عقيراتو تسأل تهانا أموزا تتأميدات تركب إتا كامود أتأوارح ناي كلتشان 23 جميرة كساب زقزي أبقرن أفريقيا حادقنيو كينات كل عزقائل حاوي كتناخ تسألات إثيوبيا أبز جزء بسنكتي قدم كلت عامتات بعلا زساور التحول كتلب لبن معلتوي ناي معدود ألاقيت بمخان أشحات مايلات ريقات زنبرات قبطي كتعد مانات أنحا أبحث الطريق التشحن 24 مرح إثيوبيا فتقاري مسكن ولنتي 10 كيلومتر أفريقيا بحر المخان بقعنا مسبلية أو وشتي حاتير معلتات قبطي إقرا أف سوماليا نمتكال بقعا أبز قد ألا كلت عامتات إثيوبيا أفريقيا بحرية أي رخبتن قبط قاء كاف سوماليا كيوزات بقربان إثيوبيا كتكبا جميرا تانيحو مرحي إثيوبيان سعبتم عسب زبل حمام نسقوسهم كأه أب قربات صنحي جبوتي قربيت كخلاتة جعمخا مايلة خبز بالمقري نقبز قوتيتا كامريتا قريسا بمهاب نمشون قوقا إثيوبيا عزبيبا إرفاقا بناتات ببتا تقيمة قعزو كينات عسب ناب سمران دسين كم زي بتسح حاني قاحيزاتو بزي كازي سودانون أكال تمرت إيران قبصن بمخان بمقدي كبابا إثيوبيا أم مسفح جيدات تتزاوت الله بمزفلت مينستر قدات وطائي قبصي حجوون إثيوبيا كسامت عالم ودب ألبكوينة كتزنحا مغنياتو زيناتا عيناتانيو جيوغرافو ودسب كأيرو زيكل ملكتو فرديو بمبال لإثيوبيا مرد كم زسمعي فلد نخلو قلتوس سقمتات قبطن سمرت مز إيران استعذبت إثيوبيا خا أبزي عرف ناي ميديا مجلسيتات تتأميدات تركب كاب زيناتات إثيوبيا كيوزانا تمالي أمون قفانون كللاوي منقستي أمحارن استفرمي ناي سلام سممع زبزينا دراما منبارو فانق عليعو منقستي إثيوبيا نتي سلام زبل درسة زحبو دراما أب كرمي وكالتي إيقادن حبرة أفريقان كايدو يوسينو يخون مبر إتي إيده بيلو زعاتوه ماسترشا زبهال والكسب أقدمو كافانوس تسوقوغن نفانو زي وكلن مخانيو مجلز فانو زحبر بسنكتي استخايدة درامها بزحات أب لعلو وكالتي إيقادن حبرة أفريقان قريتاتاتهم يسمع اللو أكلت دراما مخانمكا كاب بزحات قداي كونيني يقبرم اللو حلف زوخنا جزيقة بريزيدنت إسياس نإيقادن حبرة أفريقيا زموتو دباتيوم إرقا نساتهم كساب زي تعريو نسلس إلن درامان كتبل آكد حبرومنيا زبولو زربا بوزحات إثيوبياوان كدنا وعيلو إيقادن حبرة أفريقيا نسل دراما ني حادة فانو نبرت راي نفسهم مرادهم كاب بوزحات وغانات نقفيتاتات يوردو مالو كبرات تختاتلتي نايلوم مدبنا نزي مسل مزقرب كلكم تحسو عاقبكم كتكونو تسفاي قبر إذا channel لمعباقن سبسكرايب لايكن كتقابل لي دقيمة محزنكم أبزغ تصل مدبات بسلام يراقبنا تستنايو